وزلي يا حنا محزوم الليل عنا، شرف لعنا بالليل النار بتحكي لك من حيث يودع النور سرا نبدأ، من بين طقوس النار ورنين الدف وعبق الميرمية والزوفة، نفتح نافذة على ذاكرة شعب ونبدأ مع أولى تراثياتنا. التراثية الأولى عيد القوزلي، من حيث توقد النار وتغتسل الأرواح. من الساحل الممتد من مرسين إلى جبل عامل، من قرى الجبل المعلقة بين البحر والغيوم، يطل علينا عيد عريق، عيد لا يعرفه كثيرون خارج هذه الجغرافيا، لكنه يعيش في وجدان أهلها مثل سر قديم يتجدد كل شتاء. اليوم نحملكم في رحلة بين الزمن والأسطورة، بين الطقوس والذاكرة، إلى عيد قديم لا يزال يتوهج رغم كل محاولات النسيان. بالليل النار بتحكي لك عنا. البداية ورأس السنة الشرقية. في 14 من كانون الثاني من كل عام ينهض عيد قديم في قرى الساحل السوري، عيد رأس السنة الشرقية المعروف باسم القوزلي. هذا التاريخ يوافق الأول من كانون الثاني حسب التقويم اليولياني، التقويم الذي سنه يوليوس قيصر عام 45 قبل الميلاد، وبعد قرون غيره البابا غريغوريوس الثالث عشر ليصبح التقويم الغريغوري الذي نعيش وفقه اليوم. لكن القوزلي رغم تبدل التقاويم ظل متمسكاً بجذوره القديمة، حاضراً في الذاكرة الشعبية كطقس مغرق في القدم. وقد ورد ذكره في القرن التاسع عشر في كتاب آثار الحقب في لاذقية العرب للعلامة إلياس صالح اللاذقي. اليوم تغيرت صور العيد، لكنه لم يختفي. قد يقتصر على زيارات عائلية وأطباق طعام، لكن مجرد استمراره يحمل قيمة خاصة. الباحث السوري جورج كدر يرى أن بقاء هذا العيد حتى ولو تغير شكله مهم جداً لفهم الموروث الشعبي وعمق الأعياد القديمة في الذاكرة. فيها ريحة جدادة قوزلي قزلتها. من سومر إلى الساحل ومعنى الاسم. من أين جاء اسم قوزلي؟ يرى بعض الباحثين أنه مشتق من الكلمة الآرامية قوزلة أي البداية، وفي موسوعة العامية السورية ورد أن الكلمة آشورية الأصل وتعني عيد البداية. أما جورج كدر فيرى أن للكلمة جذوراً أوسع، ففي السريانية كلمة غوزلة أو قوزلت تحمل معاني النار والجمر واللهب، وهذا يفسر أن أحد أبرز طقوس العيد هو إشعال النار والقفز فوقها. الأبعد من ذلك أن الكلمة وردت في ملحمة جلجامش السومرية بصيغة قوزالو أو غوزالو، وتعني المبشر والنذير والمنادي والمعلن والرسول، وهذه كانت صفة ملكية. ونظراً للقرب بين ميلاد المسيح والاحتفال بعيد رأس السنة، فإن المعنى السومري لهذه الكلمة يعطي بعداً آخر لهذا العيد، كون المسيح كان الرسول والمبشر والمعلن عن الدين المسيحي. فإن أردنا ربط هذا العيد بالتقويم الميلادي، فالقوزلي يصبح أيضاً عيد بشارة وبداية جديدة. القوزلي يا حنا. هكذا القوزلي ليس عيداً علوياً محلياً فحسب، بل ملتقى للحضارات،
سومرية وآشورية وآرامية وسريانية ومسيحية. عنا بالليل النار بتحكي لك عنا ليلة. مشهد من الذاكرة وبلوران 1942. الذاكرة الشعبية تحفظ صوراً لا تنسى. السيدة ثمرة دوير المولودة عام 1942 في قرية بلوران تعود بنا إلى تلك الأيام. تروي لنا: منذ كنا أطفالاً صغاراً كنا ننتظر العيد بفارغ الصبر. يبدأ التحضير في 13 كانون الثاني يوم الذبيحة. تحضر الأضاحي وتذبح. المائدة لا تخلو من أكلات القمح: الكبة بأنواعها، البرغل، الفطاير المشوية بالتنور بزيت الزيتون، الكعك المحلى باليانسون والشمر والحبة السوداء، الزليبة المقلية، وكل بيت يفيض بما لذ وطاب. في اليوم التالي 14 من كانون الثاني يبدأ العيد الحقيقي. يختار أحد البيوت الواسعة في الضيعة ليستضيف الجميع. توقد النار في الفناء، تطبخ الحنطة واللحم، وتعقد حلقات الدبكة على وقع الطبل والمزمار، ويستمر الرقص والغناء حتى المساء. هذا المشهد يتكرر 6 أيام متواصلة، كل يوم في بيت مختلف من بيوت الضيعة. الأحباب فيها ريحة جدادي. ونصل إلى ذروة الطقس ويوم القداس. اليوم السادس يحمل اسم القداس. فجراً عند 4 صباحاً يذهب الشبان إلى النهر للاغتسال بمياهه الباردة، وتذهب الفتيات إلى نبع آخر. تقول السيدة ثمرة: لم نكن نشعر بالبرد أبداً، ربما لأنه طقس روحاني. كنا نغتسل بالماء الجليدي في كانون الثاني، لكننا نغادر ونحن نشعر بدفء داخلي عجيب. بعد ذلك تجمع الفتيات باقات من الميرمية والريحان وأغصان الزيتون، يغطسنها في الماء ويحملنها إلى بيوتهن. تبقى هذه الباقات سنة كاملة حتى تستبدل في العيد القادم. كانت تعتبر حصناً ضد الشرور وبركة للبيت. عنا فطاير ميلادي عليها هالزيت زيادة. وفي هذا اليوم أيضاً يزور الناس الأضرحة والمقامات والمزارات، يقدمون القرابين والأضاحي، يتضرعون بالدعاء. إنه يوم يلتقي فيه المقدس بالطقوس الشعبية، يوم تتشابك فيه النار والماء مع الروح. فما هي رمزية النار والماء والرقص في عيد القوزلي؟ كما في كثير من الأعياد القديمة، للنار والماء دور مركزي. فالنار رمز للتطهير، تضرم ويقفز الناس فوقها كإعلان رمزي لطرد الأرواح الشريرة. أما الماء فهو رمز أبدي للتطهر وغسل الخطايا. طقس الاستحمام في النهر هو إعلان عن بداية جديدة. أما الرقص والدبكة فهو فعل جسدي روحاني. الجسد يهتز لينفض عن نفسه الشرور، والأيدي المتشابكة والكتوف المتلاصقة تعلن التضامن والتكافل الاجتماعي. وفي هذا يقول الباحث جورج كدر: الرقص والدبكة في الأعياد الشعبية ليست لهواً فقط، بل هو طقس تطهيري. الإنسان ينفض عن كاهله الشرور وهو يهز جسده، والدبكة في جوهرها تضامن اجتماعي، شبكة من الأيدي والأكتاف. القوزلي اليوم وبقايا الدفء. اليوم تراجع القوزلي، لم يعد يمتد 6 أيام، لم تعد الطبول تعلو كل صباح، صار العيد أبسط. زيارات عائلية متبادلة، موائد طعام،
بعض الأكلات الخاصة، لكن مجرد بقائه في زمن تتحول فيه الحياة إلى عالم افتراضي بارد هو أمر مبشر. القوزلي يذكر الناس أن النار حتى لو خمد لهيبها الكبير ما زال جمرها يتقد في القلوب. أما اليوم وفي زمن الإبادة التي يتعرض لها العلويون في سوريا، لا أحد يعلم إذا كان بمقدور تلك الناس وتلك القرى والضياع الحبيبة الاحتفال بعيد القوزلي في كانون الثاني القادم. القوزلي عيد قديم، عيد البدايات والنار والماء، عيد يتقاطع فيه التاريخ مع الميثولوجيا والذاكرة مع الطقوس. إنه عيد مقاومة ضد النسيان، ومن القوزلي تبدأ حكاية التراثيات في سرد لم يكتمل. من القوزلي إلى النوروز، من خبز التنور إلى أغاني الحصاد، يبقى التراث ذاكرة تحكى وسردا لم يكتمل. كانت معكم الدكتورة هيلين عباس، وفي بعد آخر آريا ستارك. من حيث يودع النور سرا نكمل. شرف لا عنا بالليل النار بتحكي لك عنا، ليلة طبخة قمحية وعليها كراديش كبار. لا تتأخر يا خيي، أهلا وسهلا بالزوار. عنا فطاير ميلادي عليها هالزيت زيادة، منقدمها للأحباب فيها ريحة جدادة. قوزلي قزلتها النار والجار بينده للجار، ريتو ينعاد عليكن وتعلى وتتعمر هالدار. عالقوزلي يا حنا محزوم الليل عنا، عالقوزلي يا حنا.